ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناه ديال حليمه الفدادي. اليوم غنقدم لكم واحد الكيك كيجي زوين بزاف ولذيذ وناجح. نبداو على بركه الله بالمقادير. غنحتاجو 4 ديال البيضات، غنحتاجو كاس ونص ديال السكر سنيده ما يعادل 250 غرام. غادي نحتاج كاس الزيت ما يعادل 150 مليلتر، كاس ديال حليب بودره ما يعادل 100 غرام، كاس ياغورت فاني ممكن تعوضوه بكاس ديال الحليب والياغورت كيجي احسن، وكاس ديال الماء ما يعادل 125 مليلتر. غادي نحتاج 20 غرام ديال الخميره الكيماويه ما يعادل 2 ديال الخمارات ونص. هنايا كيس ديال الفاني وقبصه ديال الملح، غنستعمل غير قبصه، وغنستعمل ملعقه كبيره ديال الخل. بالنسبه للدقيق انا عندي 300 غرام ما يعادل 2 ديال الكيسان ونص. غادي نضيف شويه بشويه ونقول لكم شحال هزات ليا بالضبط. الكاس ديال الطحان الكهربائي او ممكن تستعملوا الخلاط الكهربائي او لا الخلاط اليدوي. غادي ندير اول حاجه البيضات، غنضيف سكر سنيده، كيس الفاني والقبصه ديال الملح، نستعمل غير قبصه ديال الملح، ونضيف كيس الفاني ونطرب كلشي مزيان. نضيف الزيت، كاس ديال الزيت، ونطحن. ثم نضيف كاس ديال حليب بودره والماء والياغورت، الا ما توفرش ممكن تعوضوه بالحليب اولا حتى بالكاس فور ديال الماء، نص كاس ديال الماء ماشي كاس. صافي كنضيف الخليط بعد ما كنطحنو مزيان. غادي نخلط مزيان تنشوف الخليط كيف غيجيني، عاد نزيد نضيف الدقيق. ما نضيفوش الدقيق مره واحده حتى نشوفوا شحال غادي نحتاجو. غنبقى هكا كنخلط حتى يمتزج الخليط مع بعضو، وعاد نضيف الدقيق. غادي نعاود نزيد الدقيق، انا ضفت الكميه كامله 300 غرام، ونخلط ونضيف معاه في الاخير حتى الخل، ونخلط كل شيء. ممكن اضافه الخل قبل الدقيق، المهم ماشي مشكل فوقاش غادي تضيفيه، المهم انه يتضاف. ونخلط مزيان. غادي نضيف الدقيق تقريبا واحد 60 غرام، تقريبا نص كاس، يعني كنحتاجو في المجموع الى 3 ديال الكيسان ديال الدقيق. العنبه، كاس العنبه ما يعادل 350 او 360 ديال الدقيق، وكيبقى يعني هاد الكميه هادي ماشي محدده، غير تقديريه، لان نوعيه الدقيق والحجم ديال البيض كيتدخل بالكميه ديال الدقيق اللي غادي نضيف. صافي دابا غنخلط مزيان. صافي هو هذا كيجي على هذا الشكل هذا. نجيب مول على هذا الشكل هذا، ممكن تستعملوا اي مول بغيتو، وغادي ندهنو بالزبده مزيان. من جميع الجوانب. ندير الدقيق الابيض ونبقى ندور ونطلع لهاد البلاصه هذه. ضروري خصو يقيس لينا المول كامل.
بهذه الطريقه هذه صافي. ونحيد الفائض كامل، نحيد نزولو ما نخليش صافي. وكندير الكيك ديالي وانا هازه يدي الفوق، كنرفع يدي مزيان صافي حتى كنوضع الخليط كامل في المول. المول ديالي هنا درتو في واحد المقله ثقيله وغادي ندخلو الفران يكون بارد، نشعل عليه اقل درجه ممكنه. انا غادي بالنسبه للفران ديال الغاز كنقص حتى الاخر وتنخليه مهيل. نفس الشيء غادي ديروه في الفران ديال الضو، يعني تشوفوا اقل درجه عندكم كنظن 150 اولا 160 حتى 170 مزيانه، وخليوه يطيب على خاطرو. بالنسبه ديال الغاز انا كياخذ الوقت 45 حتى ل 60 دقيقه. ديال الضوء انا ما عارفاش بالضبط شحال، دير واحد 40 دقيقه وطلعي عليه. الا كان طاب ويا هذيك ما كان شيء عاودي رديه يزيد يطيب. 60 دقيقه قلبت الكيكه ديالي لقيتها طابت، كنجربها بواحد الموس. الا لقيتو وجبدتو لقيتو ناشف نعرفها طابت صافي. دابا غادي نخليها تبرد مزيان وعاد نحيدها من المول ديالها صافي. ملي كتبرد لي الكيكه مزيان كنضرب المول هكا بهذه الطريقه هذه باش كيسهل تحيد لي صافي. وكنحيدها بكل سهوله، نحطها هكايا صافي. انا غادي نزينها بالكراميل صنع منزلي. انا درت كراميل صنع منزلي كنديرو غير الكيك اولا البان كيك، اولا بغيت نزين شي حاجه ولا نديرو في الكريب كنديرو. اما الحلويات الاخرى ما كنستعملش فيه هذا، كنشري جاهز. لان بزاف البنات سولوني على داك الصافي ديال الكراميل قالوا لي اش كتستعملي. انا شريته واجد، هذا كيجي في الكيك زوين بزاف المذاق ديالو. انا بقى ليا لقيت ونحط لكم الفيديو ديالو اولا نديرو لكم في اخر هذا الفيديو بهذه الطريقه هذه. ممكن تزينوا بالطريقه اللي بغيتو، تزينوا بالمربى، تزينوا بالشوكولات، كيبقى لكم الاختيار صافي. وغادي نزين بشويه ديال الكاوكاو مهرمش، ممكن تعوضوه بالكوك اولا باللوز اولا بالشوكولاط محكوك، اولا تخليوها هكاك ما ديروا لها حتى شي اضافه اخرى، راها كتجي زوينه بزاف صافي. نقطع الكيكه باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل كيفاش كيجي، راها اكيد كتجي هائله بزاف. النهائي ديال الكيكه ديالنا بعد ما زينتها وقطعتها كتجي من الداخل هكذايا، كتجي مفشفشه ولذيذه بزاف كما كتشوفوا، خفيفه، المذاق ديالها هائل. درتها للفطور العيد، كنتمنى تجربوها. ولا عجبكم هذا الفيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تشجعوني بالتعليقات ديالكم وتابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد. والى اللقاء. تحضير الكراميل المنزلي اللي غادي نسقي به الكيك ديالي اولا اي استعمال بغيتوه. غادي نحتاج لواحد الكوب ديال السكر سنيده، غادي نديرو فوق نار مهيله ونخليه حتى كيتكراميليزا، ما تقيسوش وما تحركوش، كيولي على هذا الشكل. ردوا البال باش ما يتحرق ليكمش، لا تحرق ليكم كيمرار الكراميل صافي. غنخليه حتى يذوب كامل ويولي كله كراميل، وانا كنحرك مره غير بشويه، ما تخدموش نهائيا المعلقه. ملي كنحصل على كراميل بحال هكا فانا كنضيف الحليب، معليش هو راه كيتحجر. انا غادي نخلطو مزيان حتى يذوب الخليط. خاص تستمروا في الخلط حتى تشوفوا هذاك السكر اللي تحجر كله داب. دابا غندير كاس ونص اخر ديال الحليب وغنضيف ليه
معلقه ونص ديال مايزينا يكونوا عامرين، ونخلط مزيان حتى يذوب المايزينا يعني النشا مع الحليب. وعاد نضيفو الكراميل ديالي ونخلط مزيان حتى نحصل على خليط كتيب. صافي دابا غنضيف هاد الحليب والنشا وانا كنخلط مزيان حتى نحصل على خليط كتيب يكون عاقد شويه. صافي الخليط ديالي هو بدا كيعقد. صافي الكراميل ديالي ها هو تقال، غادي نضيف ليه واحد المعلقه ديال الزبده مع مرش ونخلط. الا بغيتوه اكثر كثافه فانتوما غادي تزيدوا النشا. انا مبغيتوش كثيف بزاف لانني غادي نسقي به البانكيك. الا بغيتو مثلا تحضروا به الحلوه تعمروا به الحلوه اولا شي حاجه فانتوما غادي ديروا 2 معالق كبار ديال النشا. صافي دابا غادي نطفي عليها ونخليها تبرد شويه. بعد ما برد شويه كما قلت لكم انا كنستعملو في الكيك، في البانكيك، في الكريب، ما كنستعملوش في الحلوه. الا بغيتو تستعملوه في الحلوه كما قلت لكم زيدوا له النشا اكثر. الا بغيتو تحتفظوا به ديروه في قريعه وديروه في المجمد. كل ما بغيتو ديروا به شي حاجه كتجبدوه. والى اللقاء.